من يجيني الليل. طيب. اني ترفرف بقلبي احبك. نعم. ويبدي صوتي بلاوع لاجلك ينادي بانا ودك. انت من تمشي احسك، وانت من تخفى احسك، يعني انت وياي عايش، قل لي وشلون انا اتركك. والله نظراتك احسها تدخل عيوني وتمسها، والرموش بعين صدق ما يرمشن حتى حسن انا اشوفك. ولو غفت عين على طولك اترك عيون على مودك، ولو دريت ايش يعني حبك وانت يمي وانا يمك، يعني وردة بنص مدينة والترافل بيها بينه، والفراشة اليمنة تفتر هاي كلمات المودة. واحنا كل لحظة نتشاوف بالسوالف نحيي وردة. يا حبيبي وما عيني ويا عشق ظل بحنيني، انت بس وياي عايش وانت كل عمر وسنيني. ويا سواليف وكلامي ويا سبب كل اهتمامي، انا من نحكي امدحك والسبب ما اعرف ذمك، وانت حاصل حكي كله من الالف للياء احبك. ومن كثر ما احبك انا تعلمت لاجلك اتاني، وما دريت ايش يعني حبك، وما دريت ايش يعني حبك، تعلمت لاجلك اتاني، وما حسبت بيوم اعوفك، وما حسبت تروح عني، يعني انا بلا اشوفك ما اشوفن امي يمي. قل لي تقبل من غيابك اجوى خدي، قل لي تقبل من غيابك ابقى وحدي، قل لي تقبل كل شي بيا يصير ضدي، لا دخيلك لا تخلي الآه عندي، أنا بايد والزمن ما شاف غيري، يعني عاف الماي يمه وشاف بيري، ولملم جروح اليتامى وبي حطهن، وما عرف روح حمامه شلون ذبهن، وذني كلهن بي طاحن، يعني ذابن وي جروحي، وانت من تبعد علي تموت روحي. وحتى حسن انا عايش بهاي لازم انا اشوفك، وانسى ليش تروح عني وما تظل كلمة اعوفك. سلامتك. صح لسانك. واني اليوم اريد بصراحة يعني اسمع المزيد من القصائد الحلوة اللي حضرتك يعني تلقيها اليوم على مسامع يعني محبين الشعر اللي انت حضرتك دائما تكون من خلاله ويا المتلقين يعني.